آم، السلام عليكم جميعا. أهلا بكم في الويبينار الخاص بلانشينج PDMA Egypt Chapter. يعني متحمسين جدا لمشاركتكم معنا النهاردة. أنا اسمي محمد الميداني. أنا هكون بدير الويبينار النهاردة. For your own privacy احنا فصلنا الكاميرات بتاعت البارتيسيبنتس والميكروفونز هتكون ميوتد برضو بحيث ان السيمينار يعدي بشكل سلس. بس لو في اي وقت اي حد عنده اي اسئله please feel free ان انت تكتبه تحت في الشات بوكس. اوكي، يعني مش لازم تستنى لغايه الQ&A. وعشان نبراكتس بس استخدام الشات بوكس، لو ينفع كل واحد بس دلوقتي يبتدي يكتب ايه هي المدينه اللي هو عامل لوجينج ان منها. اوكي. Safe. Can you please turn off the screen sharing? Okay. طيب I guess I will hand it over دلوقتي لسيف عشان يبتدي بقى الويبينار. السلام عليكم. يعني من غير سكرين شيرنج يا سيف. تمام. Okay. Welcome everyone. يعني thank you very much for your interest in attending PDMA Egypt Chapter launch. اسمحوا لي أعرف نفسي. أنا سيف طارق عبد الغني. I'm one of the co-founders and president of PDMA Egypt Chapter. أنا هحكي كده في لحظات أنا اهتميت بالبرودكت انوفيشن ازاي. الموضوع بدأ معايا بعد ما اتخرجت من الكلية. أنا graduated من الجيرمان يونيفرسيتي in Cairo, specializing in mechatronics engineering. I did my master's there as well. ولحسن حظي it was in a product, about a product. وبعد I finishing my master's I joined Electrolux, a company leading in consumer goods. وهنا بدأت رحلتي عن البرودكت انوفيشن. اول ما دخلت الشركه لما سمعت كلمه برودكت انوفيشن كانت بالنسبه لي عامله زي بلاك بوكس. واحنا في الكليه دايما بنتعلم as engineers ان you are built to solve problems. فبالنسبه لي it was a big problem I needed to solve. يعني ايه product innovation, how to get into it. وبدأ معايا اول لما دخلت في الريسيرش اند ديفلوبمنت ديبارتمنت. I spent several years فيها و I participated in several projects. وكان بالنسبه لي اول خطوه into project management. وكان بالنسبه لي ده وقتها ده اللي هيدخلني into product innovation وده اللي هيعرفني ايه هو البرودكت innovation. وبعد ما قضيت كذا سنه in product development وin project management اكتشفت ان البروجكت مانجمنت مش هي الكي بتاع product innovation. البرودكت مانجمنت it's a step. هو انت عشان تعمل اي برودكت you need to go and build the project to do the product. بس البروجكت مانجمنت is only a step. وهنا بدات اشوف ان البرودكت انوفيشن عشان تاخد خطوه انك تعمل بروجكت عشان تطور منتج انت بتبدا قبلها بخطوات كتير جدا. بتبدا من اول اوبورتيونيتي او ايديا ان في بروبلم انت عايز تحلها وتبدا تكريت ليها كونسبت. وبعد ما كده كونسبت فيريفايد وتوصل بعد كده لستيج تو بروسيد وذ ا بروجكت ان اعمل ديفلوبمنت ولا لا. وفي المرحله دي I was very interested وفاسينيتد عن الستيجز اللي قبل beginning البروجكت. ازاي بنعمل ريسيرش, ماركت ريسيرش, ازاي بطلع الانسايتس, ازاي بحول الانسايتس دي into a concept, وازاي في الاخر الكونسبت ده يبقى developed عشان يبقى في الاخر full product. وعشان كده انا قررت اشيفت ماي اون كارير. I switched from research and development into product management. وبعد ما دخلت product management بدات اشوف الموضوع بشكل مختلف. بدات اشوف ان النهارده in order to build a product you have to start at the early beginning. You have to start at the pain point at the customer side. ايه هي البين بوينت؟ ايه هي البين بوينت you need to solve in order to deliver a better customer experience. When building a product is not just about solving the customer problem. انت محتاج كمان تديليفر a delightful experience للكاستمر وتفرق نفسك ما بينك وما بين اي other solution في الماركت بيحل نفس البروبلم. ويمكن من الباشن اللي كان عندي وقتها انا قررت ان انا I would like to learn more about product innovation. ودي كانت بدايه رحلتي مع PDMA والPDMA body of knowledge. انا اتعلمت في حاجات كتيره جدا وازاي بتبدا initially at the idea to deliver a full product at the commercial launch. I decided at that point that I wanted to pursue a certification in product development. I got certified as an MPDB, New Product Development Professional. بس at that stage انا بدات افكر انا النهارده شغال في الكونسيومر جودز, physical goods, physical products.
ما كانش في كوميونتي موجود للكلام ده في مصر. وماي own previous experience as part of PDMA Egypt chapter, I knew the power of a community. The power of a community that has people, that has knowledge, that can share with you, help you, connect with you, empower you, وhelp you to grow professionally. وعشان كده بدأت معايا الفكرة ان احنا we need to start a product innovation community في مصر. This is in a nutshell what I wanted to say. I want to hand over now to Dr. Mohammed to present himself. شكرا يا سيف. طيب once again أنا اسمي محمد الميداني. أنا واحد من الكو-founders والmembers of the board ل PDMA Egypt Chapter. وبرضه أستاذ مساعد في قسم Materials Engineering في الجامعة الألمانية، والشريك التنفيذي لمكتب الاستشارات انتكسيف. يمكن أنا برضه قصتي ابتدت مع البرودكت ديفلوبمنت. ساعة ما كنت طالب في الجامعة كنت في هندسة عين شمس في قسم ديزاين اند برودكشن، وكنت متحمس جدا لفكرة الديزاين اوف الميكانيكال كومبوننتس، او ايفن انت ممكن تعمل ديزاين لماشين وبعد كده ان انت ممكن تبتدي تحول الديزاين ده تصنعه وتحوله لبرودكت، وفكرة ان انت يعني البرودكت ده بيقوم بوظيفة معينة. فكانت يعني حاجة كبيرة بالنسبة لي. بعد ما اتخرجت يمكن اشتغلت فترة في الصناعة، ولكن احبطت شوية نتيجة ان انا لقيت ان الصناعة هنا في مصر بشكل كبير هي برودكشن بيزد، مفيش اي انشطة مرتبطة بالبرودكت ديفلوبمنت او الديزاين او الريسيرش اند ديفلوبمنت. بنعتمد بشكل كبير على ان احنا بنستورد النو هاو والتكنولوجيا الجاهزة من بره. في الوقت ده بصراحة حسيت ان في حاجة مهمة قوي ناقصاني، في حاجة ما اتعلمتهاش في الجامعة، في حاجة ما لقيتهاش في الصناعة. وفي 2010 ابتديت أعمل ماسترز في التكستايلز تكنولوجي مانجمنت في نورث كارولاينا ستيت يونيفرسيتي. وساعتها ابتديت في كورس كان اسمه Management of Textiles Product Development. بصراحة الكورس ده لقيت فيه الحاجة اللي أنا كنت بدور عليها، الميسنج بازل بيس. بيتكلم عن منهجية تطوير المنتجات الجديدة من أول ما بتكون مجرد فكرة لغاية لما بيبقى منتج تجاري موجود في الأسواق. وبصراحة يعني من ساعتها الكورس ده غير لي نظرتي للحياة، ابتديت أشوف الأمور بشكل مختلف. وكملت بعد كده البي اتش دي في الفايبر اند بوليمر ساينس، وفي 2017 رجعت مصر. لكن للاسف حسيت ان انا بتكلم مع الناس لغه مختلفه شويه لما بكلمهم عن البرودكت انوفيشن والبرودكت ديفلوبمنت. الناس مش مستوعبه انا بتكلم عن ايه. وابتديت شغل في الجامعه الالمانيه. واتفاجئت بصراحه لما لقيت ان مفيش اي حاجه في المناهج موجوده بتتكلم عن البرودكت ديفلوبمنت. لذلك ابتديت ان انا اوفر اول كورس عن الموضوع ده، كان اسمه New Product Development and Innovation Management، ويمكن ده من خلاله اتعرفت على نريمان. وبعد كده اتفاجئت ان اغلب الجامعات في مصر فيها نفس المشكله، حتى جامعات كبيره زي الجامعه الامريكيه. فلذلك من سنتين برضو ابتديت ان انا اوفر اول كورس في الموضوع ده، كان اسمه Management of New Product Development for Engineers للميكانيكال انجينيرنج ستودنتس في الاي يو سي. وفي الوقت ده كنت ابتديت ان انا بستعد ان انا اعمل النيو برودكت ديفلوبمنت بروفيشنال سيرتيفيكيت، وابتديت عملت ممبرشيب في بي دي ام اي. وببص كده يعني اذا في اي ممبرز في الاسوسيشن دي موجودين من مصر، فبصراحه ما لقيتش غير شخص واحد وده كان سيف. وساعتها ابتديت اتعرف عليه وابتدينا نتكلم عن اهميه ان يكون في كوميونتي موجوده في مصر بتكونكت البرودكت انوفيشن المهتمين، الناس البرودكت انوفيتورز المهتمين بالانوفيشن، واهميه وجود كوميونتي زي دي وازاي ممكن يعود بالنفع على الشخص نفسه وعلى المؤسسه اللي هو تابع ليها، وبشكل اكبر على المجتمع يعني المصري بشكل عام. دي كده يعني بشكل يعني ما اعرفش سريع ولا بطيء، بس ممكن اهاند اوفر دلوقتي برضو لنريمان تحكي لنا برضو عن تعرفنا بنفسها وتحكي لنا برضو عن يعني تجربتها مع النيو برودكت ديفلوبمنت. شكرا للانترودكشن. انا نريمان، برودكت ديزاينر وبرودكت ديزاين انستراكتور في الجامعه الالمانيه.
أنا الباك جراوند بتاعي، الجيرني بتاعتي ابتدت من وأنا في المدرسة. كنت متربية في بلد اسمها ويلز، وكنا بناخد كورس اسمه جرافيك برودكت ديزاين. منها اتعلمت كذا حاجة ليها علاقة بالتارجت جروب، بالديزاين بروسيس، بروتوتايبنج، بورتفوليو. وده كان أول مرة أعمل منتج، ده كان أول مرة أصنع منتج. كان عبارة عن كتاب بوب أب بيعلم الأطفال عن الألوان. فكان بالنسبة لي experience يونيك قوي، وكان learning experience قوي جدا. بعد كده أنا اتعلمت برضو، دخلت في الجامعة الألمانية كلية product design. منها برضو إن أنا اتعلمت حاجات، أسفة، منها برضو إن أنا اتعلمت حاجات ليها علاقة بالsustainability. والمشروع التخرج بتاعي كان مركز أكتر على الانفايرمنتالي فريندلي والسستينابيلتي. وعملت مشروع ليه علاقة بأن هو بوصل الماتيريالز اللي بتطلع من المشاريع ومن المصانع الكبيرة للورش الصغيرة. وساعتها ابتديت أفهم أن المصمم مش بس بيعمل منتج وخلاص، لا هو برضو بيعمل حاجة وبيحل مشكلة وبيخلق سيستم كمان. فساعتها أنا كنت بفكر في المصمم كميدل مان، كحد بيحل مشكلة إن المصانع الكبيرة دي محتاجة تتخلص من الماتيريالز بتاعتها، وفي نفس الوقت الورش الصغيرة دي محتاجة ماتيريالز ومحتاجة تصميم. فبعد ما خلصت ده واتخرجت، اشتغلت في الجامعة الألمانية برضو كتي اي، واشتغلت على الماجستير بتاعي. الماجستير ركزت على حاجة اسمها باي ميميكري، ازاي ان الواحد ممكن يستوحي وياخد انسبيريشن من الطبيعة، وان هو كأن الطبيعة باخد منها علم. فأي حاجة باي ميميكري بتقول أي حاجة محلولة بالنيتشر هي ممكن تحل أي مشكلة موجودة عندنا. فساعتها وانا بشتغل في الماجستير قدمت انا وجروب من زمايلي على الباي ميميكري ستودنت ديزاين تشالنج تبع الباي ميميكري انستيتيوت. وفي 2013 هي كانت انترناشونال كومبيتيشن، احنا كسبنا الجراند برايز اوورد ساعتها. بعد ما خلصت الماجستير ابتديت احس ان انا لسه عاوزه اشتغل اكتر في السوق جنب الاكاديميا. فكنت ساعتها بشتغل كبرودكت انستراكتور، وفي نفس الوقت عملت فريلانسنج مع كذا شركه، مع كذا ستارت اب، منهم الكازار، بينوكيو، ايجيبت ابلاينسز. وابتديت اي حاجه اتعلمها من السوق ابتديت ادرسها للطلبه وانا بدرسهم في الكلاس روم. ابتديت الاحظ كمان ان في جاب ما بين الاكاديميك كريكولم وما بين السوق. دايما بلاقي اي حد في السوق بيشتكي من العلم الموجود بتاع الطلبه، ان هم ناقصهم معلومات كتيره، وفي نفس الوقت الطلبه لما بيتخرجوا بيشتكوا من حاجات معينه موجوده في السوق. فساعتها برضو ابتديت ان انا افورميليت توبيك للبي اتش دي بتاعتي اللي انا شغاله عليها دلوقتي في الجامعه. وعشان كده لما لقيت دكتور محمد بيكلمني على موضوع PDMA ابتديت احس ان في امل ان احنا نلاقي حل، لان هو كوميونتي بالظبط بيعمل كده، بيحل مشكله ان هو في جاب، بيجمع ما بين الاكاديميكس، بيجمع ما بين الاندستري، بيجمع ما بين الماركت. يعني انا متفائله جدا للكوميونتي، وهرجع بقى هاند اوفر تاني لدكتور محمد يintroduce مارك. Okay, thank you, Nariman. We have a very special guest from PDMA Global with us, Mark Atkinson. So, hey, Mark, can you introduce yourself? Can you unmute? I think you're muted. Let me, just a moment, you're muted. I think I need to unmute you. Ask to unmute. So can you unmute yourself now? Can you hear me now? Yes. Okay, thank you. First, let me say that it's really an honor to be here this evening with Saif and Mohammed and Nariman to launch the new chapter, the new Egyptian chapter of PDMA. So it's a pleasure for me and honor for me to be here. Just a little bit about myself. I started product development, product innovation over 25 years ago, and worked primarily in the corporate world. Was able to work at some global corporations and launch new product with lifetime sales of over $1 billion.
So I had a great chance to develop product for customers and particularly meeting global requirements. I also then spent time consulting, and I've had a chance to consult with companies literally in every continent around the world, including the Middle East, I'll say. And it was a wonderful experience because what consulting gave you the opportunity was to see multiple industries, multiple size companies. And while you were there to help them, you also learned a great deal. So the consulting role was a tremendous experience. From there, the last 5 years, I've been a professor at the University of Pittsburgh, where I teach a graduate bioengineering course called Managing Medical Product Innovation. And this also has been a great learning experience. Of course, I'm trying to impart knowledge to the graduate students, but it's tremendous to work with a younger generation of people who are very excited about developing new products that can serve humanity. And then that really led me to kind of this next phase of my career. I now have a 2-year-old medical device startup called LeanMed. And our first innovation is a solar-powered supplemental oxygen system that provides oxygen. In particular, we targeted children under the age of 5 suffering from pneumonia. Pneumonia is the #1 killer of children in the world. Nearly 1 million children will die this year as a result of pneumonia. And our solar-powered oxygen system is intended to operate in remote rural health clinics to provide badly needed oxygen to these children. So that's kind of the full circle of my career. And I've been a volunteer to PDMA for almost 20 years. And I'm currently on the board of directors and vice chair of PDMA. It goes without saying, I think it's a wonderful organization. It promotes and provides opportunity for an array of people. I think I heard Nariman and maybe others talking about our community of practitioners, service providers, and academics. And so I want to welcome all of you to the PDMA family. Thank you. Thank you so much, Mark. So now I hand it over to Saif. So Saif, can you go ahead and start sharing your screen and start the presentation? Yeah, sure. Can you hear me now? Oh, yeah. Okay. Okay, so thanks, Muhammad, Nariman, Mark, for the great introductions. So now we're going to go to the content. So we're going to talk about a few points like building the community, PDMA Egypt Chapter, PDMA, what's new product development, why design new products, and actually why one of the main reasons why products fail and succeed, and our chapter offering and events and Q&A. لو عندكم أي أسئلة, feel free to put it in the chat box where we will answer it in the end of the Q&A session. طيب نبدأ في الأول. يعني إيه أصلا innovation؟ لو رحنا النهارده لأي ديكشنري وبدورنا على كلمة innovation هنلاقيها تقدمت حاجة جديدة. ففكرة جديدة، طريقة جديدة، أو حتى منتج جديد. المشكلة بتبدأ تظهر النهارده إن أنا لما بقول كلمة product innovation الكلمة دي بدأت تظهر في حياتنا بشكل مستمر جدا. فلو innovation معناها حاجة جديدة، product innovation معناها تقديم منتج جديد. ليه النهارده product innovation هي حاجة مهمة جدا في حياتنا؟ البرودكت انوفيشن از فيري امبورتنت لان النهارده بيحصل عندي شيفتس في الكونسيومر ترندز بشكل عنيف جدا. الشركات النهارده بدات تحط انفستمنتس ان برودكت انوفيشن وكرييتنج ديبارتمنتس مسؤوله عن البرودكت انوفيشن لان هي محتاجه تواكب الشيفتنج ان كونسيومر ترندز. لو النهارده احنا ما عندناش انوفيشنز كل الاوفرنجز في الماركت هتبقى ذا سيم، مش هيبقى في حد مختلف عن حد. بس نتيجه الشيفتس اللي بتحصل في الكونسيومر ترندز والتغير في الكونسيومر ديماند ده بيخلي الشركات لازم تبقى دايما اب تو ديت ايه اللي محتاجه تحطه جديد كبرودكت دلوقتي وon a long term vision a pipeline of product innovations. يمكن اكتر مثال واضح على الكلام دوت اللي حصل في الكوفيد 19. الكوفيد 19 غير حاجات كتيره جدا منها رؤيتنا للبرودكت انوفيشن. في لحظه اتغير الديماند اللي كان على منتجات كتيره جدا وحصل دروب هيوج وبدا يحصل رايز في الديماند على منتجات ثانيه كتير جدا. وبدا يبقى في شويه ترندز زي هايجين،
النيد فور ميديكال ايكويبمنتس، الديماند الترندز دي ما كانتش موجوده قبل كده بالكاباسيتي ديت، وده اللي خلى شركات كتيره جدا تخش في الاندستريز ديت وتبدا تقدم برودكت اوفرنجز وانوفيشنز وانوفيشن بايب لاين للكلام دوت. طب هي اصلا الشركات دي بتعمل ده عشان تفولفيل ايه في الاخر؟ كل ده في الاخر عشان نفولفيل حاجه اساسيه جدا، solving الكاستمر بين بوينت. طب هو اصلا يعني ايه بين بوينت؟ انا النهارده ممكن يبقى عندي مشكله في كذا حاجه، ممكن ان انا بحاول اوصل لاوتكم معين بس عشان اوصل له بعاني جدا، فانا عندي مشكله في الاكسبيرينس، او عندي مشكله في الكواليتي في الاوتكم اللي انا بوصل له، او عندي حتى مشكله في ان انا اكولكت الانبوتس عشان اوصل للاوتكم دوت، ريجاردلس السيرفيس انا عايز اعملها ايه او الفيزيكال برودكت اللي عايز استخدمه ايه. بس البرودكت انوفيشن في حد ذاته مليان بالريسكس. انت النهارده ممكن تبدا في اي شركه with 100 ايديا عشان تديفلوب ا نيو برودكت، وتبدا تجو ثرو الانوفيشن بروسيس، فتوصل في الاخر ان انت عندك around 25 launch products من 100 ايدياز دولت. واوت اوف ذيس 25 launch products في around 15 بس منهم بينجحوا، يعني في 10 بيفشلوا on average. ده معناه ان انا عندي failure rate 40%. يبقى ده معناه ان البرودكت انوفيشن في نفسه it has a risk و you have to bear this risk. فده معناه ان الريسكس اللي موجوده اوريدي في البرودكت انوفيشن كافيه، مش محتاج تزود عليها ريسكس اكتر. بس اللي احنا بنشوف في الماركت وبالذات في الجروينج ايكونوميز وايمرجنج ماركتس الفتره اللي فاتت، ان شركات كتيره جدا بتبص على البرودكتس ان هي بتنقلها من وان سكسسفul ماركت لانذر. يعني على سبيل المثال انا ممكن النهارده عملت برودكت انوفيشن رائع وصرفت عليه كتير وعملت له لانشنج في وان كونتنت زي يوروب وعمل لانش وسكسسفul لانش، فاقول النهارده هنقله في انذر ماركت زي ايجيبت زي ما هو من غير ما اعمل له اي نوع من انواع الكستمايزيشن، وافاجئ ان البرودكت ده حصل له فيلير وما نجحش. واجي اسال ليه حصل كده؟ لان البرودكت ده ما كانش كستمايزد لللوكال كاستمر. الانوفيشن والماركت ريسيرش والديتيلز اللي في البرودكت دوت ما كانش معموله لذيس سبيسيفيك نيو كاستمر. ودي من المشاكل اللي بتزود الانسرتينتي وبتزود الفيلير ريت بتاع البرودكت انوفيشن. طب هل ده معناه النهارده ان في سيكريت فورمولا للبرودكت انوفيشن؟ لا. البرودكت انوفيشن ما فيهوش ستيبس 1 2 3 4 هيبقى عندي سكسس ريت 100%. بس انت ممكن يبقى عندك فريم ورك وبيست براكتسز تقلل لك الانسرتينتي ليفل وتزود لك السكسس ريت. ومن هنا بدات فكره الانوفيشن كوميونتي. تخيل معايا كده النهارده مصر فيها around 62,000 people who have worked او still working as a product manager. تخيل النهارده لو this amount of people only as a product manager was part of one community، مش بس in one specific industry across variety of industries across software, pharmaceutical, consumer goods, retail, housing industry. تخيل لو الناس دي كلها interconnected مع بعضهم، exchanging experiences, exchanging knowledge, exchanging connections, growing together. ايه اللي ممكن يحصل؟ عشان حاجه زي كده تبقى فيزبل لازم يكون في لوكال تشابتر في السنتر بتاع الكوميونتي دوت. وفكره اللوكال تشابتر دوت ان هو يعمل نيرتشرنج ورعايه للكوميونتي دوت، يحافظ على الجروث بتاعه، ينشور ان الممبرز بتوعه عندهم كونكشنز مع ايتش اذر، يقدروا يجرو توجذر، في ويلث اوف نوليدج، في كونتينوس اديوكيشن للممبرز دولت عشان نجرو بالكوميونتي دوت. وفكره الكوميونتي دوت ان هو مش مربوط بصناعه معينه. النهارده السوفت وير اندستري على قد ما هي واخده تراكشن كبير جدا، بس الفيزيكال جودز مش موجود قوي into the picture of an innovation او of community of innovation. فكرتنا كلها من الشابتر دوت ان احنا انتركونكت الاندستريز كلها ببعضها. عشان كده احنا قررنا establish PDMA Egypt Chapter under the umbrella of PDMA, one of the most prestigious organizations worldwide in product development and product innovation. PDMA has lots of wealth of knowledge and connections and network and chapters and members across the globe. وعلشان كده our vision in PDMA Egypt Chapter is empowering the members, connecting them and growing them. So in total we empower, connect and grow the Egyptian product innovation community. وعشان نقدر نعمل كده we need to build a vibrant community من practitioners, academics, service providers and students. يقدروا يعملوا sharing across different industries و different disciplines their experience, their knowledge and practice عشان ننشر احنا عندنا process of effective product innovation. At this stage, I want to hand it over to Mark to give us a little bit of information about PDMA. So, can you unmute yourself, Mark?
Can you hear me now? Yes. Okay. Thank you, Saif. Just a few words about PDMA. We were established almost 40 years ago, primarily coming from the academic arena, but currently we span, as Saif and others have mentioned, we span a community across practitioners, people in industries, in a variety of industries, a very strong presence in universities with academics and students. We welcome as well service providers, be consultants, design firms, contract engineering, people, anyone associated with the development of a new product or new service. We also, I should point out, we can operate in multiple levels in this area of product innovation. In some nations, we're very actively engaged with the government, where the government wants to see growth in the area of innovation. In other nations, we work primarily with enterprises where the companies want our knowledge and our experience to help them with innovation. And then also at the individual level. You can go to the next slide, please. This is a little bit about our reach. We have a very large and active social network worldwide, as well as both members and customers. The Knowledge Hub is an online digital platform that enables people to learn and gain access to valuable information in all facets of product innovation, from the very early front end of ideation through process and development to launch and even product retirement. We hold a lot of active events. Give me one more. Conferences, chapter meetings, large regional conferences, as well as individual events. And finally, I want to mention the Journal of Product Innovation Management, a peer-reviewed academic journal that is really the source of some really groundbreaking ideas. Okay, thank you. Go ahead. Here you can see the breadth of our offering. I've alluded to a few, but we have a very strong webcast series. We have podcasts that are produced by members and staff. Many publications over the years, from Voice of Customer to Open Innovation to Product Development Basics. We have a certification program based upon our body of knowledge. And then finally, we conduct both an annual typical conference, if you will, as well as a research forum. And I mentioned books. There are a few of our books as well, all available on Amazon, and really collect wisdom of literally thousands and tens of thousands of people over the last 20 to 30 years. Okay, thank you so much, Mark. You're welcome. For this brief on PDMA Global. Saif, can you please, yes. So we'll just go ahead and stop sharing. Right, so let me just quickly take you through what is new product development. طيب لو جينا نسأل نفسنا طيب يعني ايه new product development؟ طيب تخيل كده معايا لو انت يعني لسه متخرج من الجامعة وكنت متحمس جدا لفكرة الانتربرينورشيب وعايز تبتدي شركة جديدة خاصة بيك، او حتى لو انت اوريدي بتشتغل في شركة في مشاكل في المبيعات والمدير بتاعك طلب منك ان انت تدور على فكرة منتج جديد يبتدي ينعش المبيعات بتاعت الشركة. هتلاقي ان في الحالتين اول حاجة هنعملها ان احنا هنروح ندور في الماركت او في السوق ايه المنتجات اللي هي مبيعاتها كويسة، او نخش اونلاين وندور الشركات بره بتعمل ايه، ونحاول ان احنا نبتدي نقلد نفس المنتج ده بالملي.
انا عارف يمكن النموذج ده مغري جدا، ولكن للاسف هو مؤذي جدا. ممكن هو يعرضك لفرص فشل كبيره قوي، ممكن هو يأذي البيزنس ده بالكامل ويتحول في الاخر لصراع على الاسعار، وبيطلع كل الاطراف منه خسرانين. فانا ممكن اقول لك ان في نموذج تاني افضل، نموذج يديك فرص للنجاح اكبر في تطوير المنتجات. هو ان انت بدل ما تشوف الشركات دي ايه المنتجات الناجحه اللي بتعملها وتقلدها، انت تشوف الشركات دي ايه هي المنهجيه اللي هي بتتبعها في تطوير المنتجات الجديده الناجحه، وتحاول ان انت تطبق نفس المنهجيه دي بالفكر بتاعك. والمنهجيه او الكي وورد اللي هي الميثودولوجي دي، هي دي النيو برودكت ديفلوبمنت او الاسلوب المتكامل لتطوير المنتجات الجديده، من اول ما بتكون فكره لغايه لما بيبقى منتج تجاري في السوق، او زي ما بيقولوا from conception to commercialization. الحاجه دي يعني تخيلها كده زي رود ماب او خارطه طريق. الناس اللي حطتها لك هي الناس المتخصصه في المجال ده، الناس practitioners اللي سنين عمرهم كلها يعني بيمارسوا المنهجيه دي في تطوير منتجات جديده وناجحه بشكل يومي. حطوا لك الجايد او الدليل ده، ايه الخطوات اللي هتمشي فيها ستيب باي ستيب، وفي كل مرحله ايه الادوات او التولز اللي هتحتاجها، وازاي تستخدم الادوات دي بحيث ان في الاخر تقلل فرص الفشل وتزود فرص نجاحك في تطوير منتجات جديده. ولكن للاسف يعني احنا برضو بيغلب علينا ثقافه المستهلك مش ثقافه المطور. دايما لما بيجي اي فرصه او بنشوف اي منتج جديد بنفكر فيه ازاي هستفيد منه كيوزر كمستخدم، ما بدورش او بفكرش ازاي تم تطويره. لذلك هتلاقي ان في فرص كتيره بتعدي من قدامنا وما بناخدش بالنا منها. فاحنا محتاجين ان احنا نبتدي برضو نعمل shifting للمايند سيت بتاعنا from المايند سيت of a consumer to the mindset of a developer، بحيث ان لو في اي فرصه جت نبتدي ان احنا نعمل capturing للفرصه دي، نبتدي نترجم الفرصه دي into a product concept، وبعد كده نبتدي further develop الكونسبت ده. خلينا اديك مثال يعني ويمكن مرتبط بشغلي شويه في مجال الفايبرز والتكستايلز، هي السنجل يوز بيبي دايبر، الحفاضات بتاعت البيبيز. يمكن اغلبنا بيبص لها على ان هي مجرد فوطه او حته قطنه، بالرغم ان هي فيها كم من الانوفيشن رهيب. خليني احكي لك الحكايه يمكن من البدايه شويه. كان زمان الامهات بتستخدم حاجه اسمها الحفاضات القماش او الريوزبل دايبرز، وكانت الام بتلبسها للبيبي، وبعد ما بيستخدمها تاخدها تنظفها، بعد كده تغسلها، بعد كده تغليها وتعقمها وترجع تستخدمها تاني. لكن مع تغير نمط الحياه الشكل ده ما بقاش applicable، ما بقاش مقبول. ففي واحده شافت المشكله دي او شافت الاوبورتيونيتي دي، وابتدت ان هي تفكر طيب في دلوقتي حوالي 300,000 طفل بيتولدوا كل يوم، وفي امهات بتعاني مع المشكله دي، وابتدت ان هي تترجم الاوبورتيونيتي دي لبرودكت كونسبت، الا وهي السنجل يوز بيبي دايبرز، الحفاضات اللي هي بتستخدم مره واحده. وابتدت بعد كده تعمل تيستنج للكونسبت ده مع الامهات، وتشوف لو عملنا برودكت زي ده هل هتبقوا مهتمين ان انتوا تشتروه، والريسبونسز كانت فيري بوزيتيف. ابتدت ان هي further evaluate الكونسبت ده، تعمل له preliminary technical evaluation، وتشوف طيب ايه الماتيريال اللي هعمل منها السنجل يوز دايبر دي، هل هعملها من القماش ولا هيكون غالي ومش كوست افكتيف ان استخدمه مره واحده وبعد كده ارميه، ولا اعملها من المناديل ولا مش هتبقى ديورابل انف وهتتقطع. فلغايه لما توصلت لماتيريال حاجه ميد واي ان بتوين ما بين القماش وما بين المناديل اللي هي اسمها النون ووفن، اللي يمكن اغلبنا دلوقتي بيستخدمها في الديسبوزبل فيس ماسكس اللي هي الكمامات الطبيه.
وبعد كده ابتدت الست دي تعمل الكوميرشال ايفالويشن والفاينانشال فيزيبيليتي اناليسيز للمشروع ده. ولما لقيت ان هو فيزيبل ابتدت ان هي بقى التكنيكال ديفلوبمنت ستيجز، ابتدت ان هي تجمع الفويس اوف ذا كاستمر وتسال الامهات ايه البرودكت ريكوايرمنتس اللي انتم محتاجينها في المنتج ده. ابتدوا يكلموها عن السوفتنس، الكومفورت، المويستشر ابزوربنسي، وابتدت ان هي تترجم الريكوايرمنتس دي لتكنيكال سبيسيفيكيشنز. ابتدت ان هي بعد كده تحول السبيسيفيكيشنز دي into a design، وبعد كده ابتدت تحول الديزاين ده لبروتوتايب، وبعد كده اخذت اول بروتوتايب تعمل له تيستنج اللي هو في اللاب اللي هو بنسميه الالفا تيستنج. فسيمبلي جابت الدايبر البروتوتايب الاولاني وابتدت ان هي تضيف عليه ميه. هو كان ووتر بروف بس ما عندوش اي قدره على امتصاص الميه، فرجعت ان هي تعمل ريديزاين للبروتوتايب ده وتضيف عليه absorbent core pad وضافتها في الكور بتاع الدايبر، ورجعت تاني تعمل تيستنج للبروتوتايب ده، تضيف عليه ميه، لقيت عنده قدره عاليه على امتصاص الميه. اتنقلت بعد كده للسكند ستيج اوف تيستنج اللي هو البيتا تيستنج، اللي هو البرودكت يوز تيستنج مع الاند يوزر. لبست البيبيز الدايبرز دي وابتدت البيبيز فعلا تستخدمها وكانت شغاله كويس، لغايه لما البيبي ابتدى يقعد على الدايبر وعصر الدايبر وحصل سكويزنج اوت لكل ليكويد بره الدايبر. فبعد كده رجعت تاني تعمل ريديزاين للبروتوتايب وابتدوا ان هم يضيفوا حاجه اسمها سوبر ابزوربنت بوليمر، ما اعرفش شايفينها ولا لا، سوبر ابزوربنت بوليمر للكور بتاع الدايبر. والماده دي لما بيجي عليها ميه بتتحول للجل، والجل بارتكلز اكبر من المسام بتاعه الفيس شيت اللي بتغطي الابزوربنت كور. فمهما حصل، مهما الدايبر اتعصرت، عمر ما الجل بارتكلز دي هتخرج بره الابزوربنت كور. وفردر ابتدت بقى ان هي تعمل الماركتنج ديفلوبمنت، تعمل السيجمنتيشن والبوزيشننج والبراندنج، لغايه لما عملت فول كوميرشال لونش. بعد كده الموضوع ما وقفش هنا. ليه؟ لان هي اتفاجئت ان شركات تانية ابتدت ان هي تعمل نفس المنتج بتاعها، رجعت ان هي تعمل ريفايننج للبرودكت بتاعها ده وتعمل له تعمل له امبروفمنت وتضيف فيه فيتشرز جديده، ابتدت تضيف عليه زي فان ديزاينز، رسومات تكون لذيذه، ابتدت ان هي تضيف الاستيك ويست باند يخلي لبسه اسهل، ابتدت ان هي تضيف حاجه اسمها ويتنس انديكيتور بحيث ان لما الدايبر يبقى مبلول يغير لونه. و it just keeps continuing, it keeps going on. فلو احنا عايزين يفضل فيه continuous growth لازم يكون فيه continuous innovation. من هنا بس I will hand it over لنريمان، هتكلمنا أكتر عن why should we develop new products. Saif, can you please start sharing the screen? Okay. شكرا للاكزامبل. انا هكمل على الاكزامبل دي ليه احنا محتاجين تصميم جديد او نيو ديفلوبمنت. فلو هناخد الاكزامبل بتاع النابيز والدايبرز، هو يعني سولوشن حل مشكله كبيره، ولكن هو مش اخر التصميم، هو لسه في opportunities كتيره للفيرذر ديفلوبمنت وان هو يتطور اكتر. فلو هناخد الاكزامبل اللي سيف قالها في الاول عن البين بوينتس وبصينا على التارجت جروب اللي هو الاهالي والاطفال، فمن اكتر البين بوينتس في الاكزامبل بتاع النابي هو ان في برضو النابي ده بيسرب، رغم ان هو ممكن يبقى مقاسه مظبوط بس لسه في تسريب بيحصل. فهو دور المصمم ان هو يبتدي يدرس طب هو ليه بيحصل التسريب ده وازاي انا ممكن اطورها واحلها. ومش معنى ان احنا بنتكلم عن innovation ان ده معناه ان انتوا لازم تخلقوا حاجه from scratch. يعني دايما بنقول ان هو يعني مش لازم you don't have to reinvent the wheel.
هو ممكن نبتدي من حاجه وقفت ونبتدي احنا برضو نطور فيها ونعمل new opportunities and new developments. الحاجه الثانيه برضو pain point related للاكزامبل بتاع النابي هو برضو النابي راش. دي لسه لغايه دلوقتي حاجه موجوده، ودي حاجه ممكن برضو في خلال الديزاين احنا ممكن نبتدي ندرس طيب هو ليه بيحصل نابي راش؟ هل ده ليه علاقه بالماتيريال تشويسز، ليه علاقه بالقفله بتاعه النابي، ليه علاقه بالستراكشر؟ فكل ده opportunities for new product development. الحاجه برضو الثانيه related للدايبر كاكزامبل ان هو single use هو الفيتشر السستينابيلتي والانفايرمنتالي فريندلي اسبيكت بتاع الدايبر. هو حل مشكله، دي حاجه احنا بنسميها wicked products، ان هو حاجه هي حلت مشكله بس هي خلقت مشكله اكبر، ان هي حاجه مش environmentally friendly مش biodegradable. ففي حاجه زي كده طيب ممكن نبتدي نفكر كنيو برودكت ديفلوبرز ازاي ممكن نعمل نابي حاجه سنجل يوز عشان تبقى suiting مع اللايف ستايل بس في نفس الوقت تبقى biodegradable تبقى environmentally friendly، ممكن تبقى حاجه انا بفكها بسهوله من بعض فيبقى في سهوله للريسايكلينج. في حاجات برضو تانية ليها علاقه بليه احنا محتاجين نعمل ديزاين اكتر ونعمل ديفلوبمنت اكتر including برضو اليونيك ماركت نيدز. دي حاجه برضو سيف اتكلم عنها في الاول، ان احنا دلوقتي كمجتمع مميز عن بره، مش هناخد اي حاجه اي تصميم موجود بره وهحطه في مصر وخلاص هو هينجح في مصر. احنا في حاجات يونيك في الماركت في السوق في الكالتشر نفسها، فعشان كده محتاجين ان هو يبقى فيه لوكال ديزاينرز وتبقى الحاجه فعلا معموله وصنع في مصر ميد ان ايجيبت. سبب برضو تاني مهم ليه احنا محتاجين نيو ديفلوبمنت ونيو ديزاينز هو برضو الايكونوميك جروث. انا دلوقتي لو عاوزه اطور في الايكونومي بتاعت البلد برضو لازم افكر ان انا بدل ما اجيب الكومبوننتس من بره واركبها وخلاص، او ان انا اجيب الماتيريال من بره، او ان انا اجيب الديزاين من بره، انا ممكن اشوف ايه هي الحاجات الاوبورتيونيتيز والريسورسز اللي عندي جوه البلد اللي انا اقدر استعملها وميك يوز اوف ات، وان انا برضو اقدر اغير فكره ميد ان ايجيبت بدل ما هي حاجه وحشه ان هي تبقى في الاخر حاجه بوزيتيف وحاجه empowering. سبب برضو كبير ليه احنا محتاجين new developments و new designs continuously هو ان الحياه بتتغير، ان كل مره وفي future advancements وفي developments اللايف ستايلز كتيره، therefore احنا محتاجين برضو نكيب اب ونعمل برضو تصميم جديد حسب التطوير. برضو في technological advancements كتيره، فالتصميم لازم برضو ان هو ينكلود الانوفيشنز وينكلود التكنولوجي جوه البرودكتس بتاعته. واخر حاجه برضو ان التصميم بيحل مشاكل. فمثلا الاكزامبل برضو بتاعت كوفيد 19 هي دي مشكله ظهرت لكل الناس، فخلالها نقدر بقى نبتدي نفكر طيب ازاي ممكن نصمم او نعمل منتجات جديده تحل مشكله ظهرت لنا suddenly او rapidly. دلوقتي هنتكلم اكتر عن المنتجات اللي بتنجح والمنتجات اللي بتفشل وليه بينجحوا او بيفشلوا. فهنبتدي بالمنتجات اللي بتفشل. فاول حاجه احنا اتكلمنا عليها كذا مره هو التارجت يوزر والتارجت جروب. فالمنتج اللي بيفشل ان هو ما فهمش الكونسيومر، ما فهمش البين بوينتس بتاعته، ما فهمش النيدز والوانتس، نزل منتج وخلاص. فذيرفور هو عاده المنتج ده بيفشل لو هو مش سيوتنج للتارجت جروب او مش بيحسن له حياته. في سبب تاني برضو لما منتج ينزل السوق وهو اصلا بيحل نون اكزيستنج بروبلم. يعني في اكزامبل شفتها من قريب لمنتج بيتباع، المنتج ده عباره عن ان هو بشتريه عشان يقشر لي الموزايه، فهي دي حاجه انا مش محتاجاها. يعني انا بني ادم بيعرف يقشرها والقرد بيعرف يقشرها، فاحنا مش محتاجين برودكت سبيسيفيكلي لحاجه زي دي. برضو سبب فشل ان هو ممكن يكون بيتارجت the wrong consumer. وفي سبب برضو كبير البرايسنج استراتيجي بتاع المنتج. فالبرايسنج استراتيجي ده علم كبير قوي، بس هو مينلي ان انا لازم برضو ادرس الكومبيتيتورز اللي حواليا واختار برايسنج استراتيجي مقابل الفاليو اللي انا بوصلها كبرودكت، وبرضو مقابل الكومبيتيتورز. ما اقدرش اعلي قوي، ما اقدرش اقلل قوي عن الكومبيتيتورز، لان البرايسنج برضو يعتبر حاجه ليها علاقه بالسايكولوجي. مثلا اكزامبل من كده ان انا والدي من الناس اللي لما بيشوف منتج
ارخص بكتير قوي من الكومبيتيتورز، بيقول ان دي حاجه تشيب وحاجه نوعها وحش ومش هنشتريها. ممكن هي ده مش حقيقي، يعني ممكن تبقى بس سعرها ارخص، بس هو برضو سايكولوجيكلي البرايسنج بيفرق قوي. نفس الحكايه لو البرايس بتاع برودكت عالي قوي فوق الكومبيتيتورز، برضو ممكن الواحد ما يبقاش قابل الفرق اللي في الاسعار ده. لو بنفكر بقى ان البيزنس تبقى ستارت اب او هنبتدي شركه وهننزل فيها منتجات جديده، فالتيم نفسه اللي جوه الشركه بتفرق قوي. ودايما بيبقى في نصيحه البيزنس كونسلتنتس بيقولوها ان لو هنبتدي ستارت اب او شركه تبقى متاسسه على فريق كامل، يعني ما نبقاش كلنا من نفس الباك جراوند، ما يبقاش كله برودكت ديزاينرز جي يو سي نفس الباك جراوند ونفس الاكسبيرينس، لا نبقى عندنا بنبني على الاكسبيرينسز وعن النولج بتاع بعض. فممكن ابقى انا برودكت ديزاينر، ممكن يبقى معانا بقى ساعتها انجينير، ممكن يبقى معانا حد ماركت اكسبيرينس، حد فاينانس اند سو اون، فتبقى تيم كامل بيشيل بعض. في برضه سبب كبير للفشل بتاع برودكتس وهو الماركت انتري، يا اما يبقى ديليد فيبقى متاخر قوي عن الكومبيتيتورز بتوعه، او ان هو يبقى بدري قوي عليه. ففي مثلا اكزامبل قوي قوي لحاجه زي كده، هو في 93 برودكت اسمه نيوتن مسج باد تبع ابل نزلت، ودي من الحاجات اللي بيقولوا عليها دايما the one Steve Jobs really hated، ان هو لما ابتدى يمسك ابل من اول الحاجات اللي هو لغاها في ابل هي النيوتن مسج باد. وهي يعني هو مش منتج فشل بسبب ان البرودكت نفسه ما بيشتغلش كويس، بالعكس هو كان بيقدم حاجات كتيره قوي، وتقريبا كان من اول السمارت فونز اللي نزلت في السوق، كان تاتش سكرين، كان في هاند رايتنج ريكوجنيشن، كان في سكيدجولينج، كان في حاجات كتيره قوي، فيتشرز كتيره قوي. بس ده نزل في 93 اللي هو الكومبيتيتور بتاعه نوكيا وفليب فونز، فالماركت ما كانش مستوعب حاجه زي دي، فديرفور هو فشل. بعدها الشركات ابتدت تستعمل استراتيجي اسمها المايا برنسبل، it stands for most advanced yet accepted، ودي معناها ان انتوا لو هننزل السوق لازم ننزلها gradually. فهتلاقوا مثلا ابل ابتدوا يعملوا كده بان هم الاول ابتدوا ينزلوا بالايبود، بعد كده gradually نزلوا بالايفون، بعد كده في series of iPhones leading up للايفون اكس. فحتى لو هم كان عندهم التكنولوجي للايفون اكس، هو لازم يعمل لها introduction gradually للماركت عشان يستوعبها. حاجات بقى تانية ليها علاقة بالفشل هو البور execution والكواليتي، فده هيخليني أنا لو كاستمر الورد اوف ماوث مش هنصح بحد يشتري حاجة الكواليتي بتاعتها وحشة وبتفشل. في برودكتس بتبقى في السوق معقدة زيادة عن اللزوم، hard to understand، أمسكها مش فاهمها فخلاص مش هشتريها. وآخر حاجة اللونش بتاعتها ممكن ما تبقاش قوية في السوق. فهنبص بقى على الناحية التانية، طيب ليه بقى المنتجات بتنجح؟ فهي بتعمل عكس اللي قلناه، ان هو دلوقتي خلاص هو بتبقى شركة فهمت كويس قوي التارجت جروب، فهمت كويس قوي البين بوينتس والنيدز والوانتس، فهو بيسكلي خلاص برودكت بينزل في الوقت الصح لليوزر الصح بالمنتج الصح. خلاص هو وكمان بيديليفر بنفيتس، بيديليفر فاليوز، بيحل مشكلة، بيخلي اليوزر الاكسبيرينس بتاعه بيبقى مبسوط بيها او مرتاح بالمنتج ده اكتر. وبرده الشركات اللي بتنجح هي اللي بتعمل بلاننج وتستنج كويس قوي قبل ما تنزل. فالاكزامبل برده بتاع النابي كان في several stages of testing and back and forth قبل ما نعمل launching وقبل ما ننزل للاكسكيوشن والديفلوبمنت. الاديشن تو تكنولوجي عشان ما يبقاش في الاخر هو منتج مش بينافس مع الكومبيتيتورز، لا هو في حاجه برضو competing او additive. الكواليتي برضو بتاعه يبقى عالي، ان هو يبقى attractive برضو compared للكومبيتيتورز، فالماركت نفسه يحس ان هي دي حاجه attractive بالنسبه له، ان هي بتحل مشكله. البرايسنج استراتيجي زي ما قلنا عليها تبقى سهله ان نفهمها، في الاخر برضو proven results. فمن الاكزامبلز برضو من اكتر البرودكتس اللي هي مشهوره في السوق هي اللي في الاكزامبل ورا سوني بلاي ستيشن، من اكتر البرودكتس اللي ناجحه لان هي فعلا بتوفر what it says on the box. هي easy to understand،
في الآخر برضو it offers several things to several age groups and consumers. الأطفال ممكن يستعملوها teenagers, adults. في home entertainment packages مش بس gaming. At the same time it adapts and increases and develops according to new demands and technology. فكل فترة هنلاقي في update PlayStation جديدة نزلت. غير كده طبعا برضو الكواليتي نفسها كمانيفاكتشرنج، تقفيل، materials، الاستاتكس، كل الحاجات دي is well designed. and at the same time برضو الباد بتاعتها ان هو الواحد يستعمل الجيمنج جويستيك برضو مدروسة كويس قوي. ف it's overall it's a positive user experience. So this is why it's one of those successful products. دلوقتي هاند اوفر تاني لسيف هيكمل بقى. Thank you نريمان. طيب أنا بس هفكركم تاني لو أي حد عنده أي سؤال أو أي كومنت بليز يعني اكتبوا تحت في الشات بوكس. مش لازم تستنى لغاية الQ&A. عارف الوقت جري مننا بس سيف هل ممكن تراب كده بشكل سريع؟ Yeah, so wrapping up بشكل سريع النهارده we are offering to create a community. There are several ways you can join this community. You can either be a full member where you have انت بتستفيد من benefits كتير جدا، أو you can be just a customer انك بتحاول to get used to several benefits on the come and go حسب احتياجك. one of the things اللي احنا بنoffer it is that training with certification. احنا we offer training in body of knowledge of PDMA اللي بيتكلم عن product innovation product development، والbody of knowledge الستراكشر بتاعته بتديفلوب على knowledge areas. if you finish this training انت هيبقى عندك الكابابيلتي انك بعد كده to proceed للcertification of new product development professional. We have برضه events ونetworks webinars هتتعمل الفترة الجاية عن different topics زي ال product strategy, product management, launch management, design thinking, portfolio management. وهيبقى في half day و full day workshops. We're all going to be also offering networking events. طبعا في الظروف اللي احنا فيها مع وجود COVID-19 الموضوع هيبقى صعب شويه يبقى الموضوع physical، ف we will try to make it virtual in the beginning لغايه ما عندنا opportunity يبقى فيه physical networking events. واحنا already we have a podcast that's going to launch season 2 of it in the coming period تتكلم عن product innovation overall across different industries. If you are a full member you can benefit from specific perks not available to regular customers زي انك you can volunteer with PDMA Egypt Chapter doing lots of things. You can access to be a mentor or want to be mentored by someone who's veteran in the field. Joining the ambassador program ان احنا الاسبيريشن بتاعنا ان احنا reach all over Egypt. We need ambassadors who can deliver the message of PDMA Egypt Chapter. This is just a show off للevents calendar. ان شاء الله هيبقى عندنا اول ويبينار في اكتوبر، وهنبدا going forward يبقى في عندنا ويبينار for 1 month، virtual panel الشهر اللي بعديه، وراب ات اب في الشهر الثالث بفيرتشوال او فيزيكال نتوركينج ايفنت ديبيندينج على السيتويشن. واول تريننج هنعمله هيبقى انتروداكشن عن برودكت انوفيشن في نوفمبر، وبعد كده بادي اوف نولج تريننج ان جان. انت you don't need to attend the introduction of product innovation عشان تحضر البادي اوف نولج، بس for those who are interested to get a hands on or an early start في product innovation you can always attend the introduction product innovation event. Thank you for joining the webinar and it has been a pleasure. You can always contact us at egypt@pdma.org or on our website community.pdma.org/egypt/home. Handing over to you to Muhammad. شكرا جزيلا يا سيف ونريمان على البرزنتيشن الجامده دي. انا عارف الاكزامبل ممكن يكون منفر لبعض الناس بتاع الدايبر ده بس دي حاجه بنشوفها في كل يعني بشكل يومي، فحسيت ان هو ممكن نقدر كلنا نريليت ليه. طيب خلينا نبتدي الQ&A. انا عارف ان احنا الوقت جري مننا، بس ممكن احنا ناخد 10 دقائق كده Q&A لو حد عنده اي اسئله، لو حد عنده اي تعليق يعني please go ahead و type it in في الشات بوكس. Saif, I think you can stop sharing the screen. طب ممكن معلش نرجع شيرنج بس للسكرين ثانية واحدة عشان بس تقريبا مش عارفة هو سيف قالها ولا لا، بس هرجع اقولها. طيب مش فاكرة والله هو قالها ولا لا، بس يعني in case ان في اي
اسئله او اي يعني queries later on، ده الايميل ادرس egypt@pdma.org، وفي برضو الويب سايت لينك برضو موجود تحت. سيف قال عليها مش فاكره. طيب انا برضه هعمل له تايبنج ان في الشات بوكس الايميل بحيث طيب any questions؟ طيب ما تخلونيش pick up on someone. طيب دكتور عبد العزيز، طب سيف كان في دكتور محمد عبد العزيز هو كان سألني privately يعني عن موضوع الامباسادور بروجرام ويعني ايه eligibility criteria to become an ambassador. Okay. طيب eligibility criteria first you have to be a member of PDMA Egypt Chapter and PDMA Global. This is the first start. You can join this by going to our website community.pdma.org/Egypt, and in the homepage you will find a link you can join and to direct you to join PDMA Global. This is the first step. The second step, you have to have a certain level of experience in product innovation, product development. Then being an ambassador of the chapter and the product innovation means that you're going to be speaking on behalf of it. So you have to have that background. So we're going to review applications on a one-by-one basis. But the first step to do it, and then you join PDMA Egypt Chapter in the beginning. في two questions، في three questions جايين لي privately. The first question: ايه ال difference بين ال product management و product development? Ahmed, you'd like to take this? Can you repeat the question? The difference between product management and product development. يعني خليني اقول لك يعني برضه ايه يعني البرودكت مانجمنت يعني في ناس يعني they get confused ما بين الحاجتين. انا ممكن اكون product development engineer، اكون بشتغل بس في يعني they call me in في الفيز او الستيج بتاعت التكنيكال ديفلوبمنت، ابتدي اشتغل في الديزاين، في الريسيرش، في البروتوتايبنج، في التستنج، في الستيجز دي. البرودكت مانجر هو actually يعني هو oversee الانتاير بروسيس، يعني it's an end to end من اول الكونسبشن نبتدي نشوف طيب ايه فكره المنتج اللي هننتجه، طب نبتدي نعمل سكاننج فور اوبورتيونيتيز، طيب ونبتدي بعد كده نعمل البرودكت انوفيشن تشارتر، بعد كده نبتدي نعمل برودكت كونسبت، نعمل تيستنج للكونسبت داون ذا رود بقى لغايه لما نبتدي ديفلوبمنت ستيجز، وبعد كده نبتدي اللانش ستيج، وايفن البوست لانش نبتدي ان انا امانج البرودكت بعد ما اعمل له لانشنج. ف يعني دور البرودكت مانجر اوسع بكتير. بس I guess ولا انت برضه صحح لي يا سيف، I guess some people use the two terms interchangeably، يعني صح. product developer او product manager. بس المانجر هو more into managing البروسيس نفسها. البرودكت ديفلوبر يعني ساعات بيبقى مقصود بيها الجانب التكنيكال اكتر. مظبوط. هو الفكره كلها ان في بعض الكومبانيز يو ديفاين البرودكت ديفلوبمنت ان هي الستيج بيفور الكوميرشاليزيشن، من بدايه الايديا لغايه جاست بيفور لانشنج البرودكت. ده مينلي بيبقى برودكت ديفلوبمنت فوكس، والبرودكت مانجر بيبقى انفولفد في الستيجز دي كلها. بس فكره البرودكت مانجر ان هو كان بيبقى انفولفد بوست اللانش، فجزئيه الكوميرشاليزيشن كمان، building الرينج، putting البرايسز، putting السايكل بتاعت الجروث والماتيوريتي والاند اوف لايف سايكل. فالبرودكت مانجمنت كونسبت اوفرول از ماتش مور جنرال اكتر، ان هو بياخد ستيج الكوميرشاليزيشن انتو اكاونت، وده مش موجود في البرودكت ديفلوبمنت ستيجز. طيب عندنا second question: what is the first step of establishing this community? Nariman, would you like to take this? I think Yasif, you're the best one to answer this question. Okay, so for me, okay, هي أول خطوة كانت في establishing this community إن إحنا we wanted to get the awareness on it, to build let's say a member base، ناس مقتنعة بالفكرة.
مقتنع بالفيجن اللي احنا عايزينها والميشن اللي احنا عايزين نوصل لها وتو هيلب اس بيلد ليتس سي الكوميونتي دوت. اول ستيبس ان يبقى في عندنا ممبر بيز، الناس دي هتحاول تابلاي فور ذا امباسادور بروجرام، يسبريد الاويرنس across their communities, their networks, their companies to get some sponsors to sponsor this chapter initiative. This will enable us to get the word out about product innovation and product innovation community. Let's say this is the first step for us. السؤال اللي بعد كده is there any planned projects directed for the engineering sector specifically؟ طيب خليني انا اجاوب على السؤال ده. يعني هو ده سؤال كويس قوي، لان يمكن يعني one of the edges بتاعت PDMA as a community ان هي برضه involved بشكل كبير قوي في الفيزيكال جودز. يمكن في communities كتيره مرتبطه بالبرودكت ديفلوبمنت والاجايل برودكت ديفلوبمنت وكده when it comes to السوفتوير ديفلوبمنت او الانفورميشن تكنولوجي بشكل عام. ولكن الفيزيكال جودز قليلين قوي. يمكن كمان في مصر الوضع اكتر يعني اصعب بكتير. يعني في مصر هنا يعني قليل قوي بالذات الشركات المرتبطه بالانجينيرنج واللي بتعمل فيزيكال جودز اللي هتلاقي فيه عندها استعداد او تطلع ان هي تطور منتجات. دايما بنحاول ان احنا نجيب النو هاو والتكنولوجي جاهزه من بره وبنصنعها وبس. I guess يعني الكوميونتي مهتمين جدا ان يكون في ريبريزنتيشن كويس قوي للشركات الاكتف في مجال الفيزيكال برودكتس، الشركات في مجال الانجينيرنج. يمكن في الوقت الحالي الاوفرنجز سواء كان تريننج هو الى حد ما جنرال، بيتكلم عن البرودكت ديفلوبمنت in general which applies in all cases. سواء انت بتطور سيرفيس او بتطور منتج it applies in all cases. بس زي ما سيف قال يعني في الويبينارز اللي جايه احنا ممكن نبتدي يبقى في سبيكرز مش بتتكلم بس عن توبيك معين زي مثلا الاوبن انوفيشن او توبيك معين زي الديزاين ثينكينج، بس كمان ممكن تكون بتتكلم في توبيك معين زي مثلا innovation مثلا في الفارماسيوتيكال اندستري، في innovation في الفود اند بيفرجز، في الهوسبيتاليتي اندستري. فممكن يكون يعني ننظم ويبينار برضو يكون مرتبط بالانجينيرنج. يعني احنا عندنا this answers your question. احنا عندنا one additional I don't think it's a question, it's more of an information. ان مثلا ال value engineering chapter is already established. يعني if I answered this احنا already we are يعني on our plans احنا we want to do cross community initiatives. ده هيساعد اكتر شويه كمان on focusing على specific communities وintegrating ال communities ديت في ال product innovation. It's part of our long-term plans at the moment. This is the last question that was sent. خليني برضه يعني follow up بس على النقطة دي. هو ال product development يعني part of ال product development هو إن it's a cross-functional يعني experience, cross-functional discipline. يعني ما ينفعش إن واحد يعني يبقى مثلا في البرودكت ديفلوبمنت بالكامل يبقى واحد مثلا بباك جراوند واحده. لا it involves people من الديزاين، من الانجينيرنج، من الماركتنج، من السيلز، من الفاينانس. it involves people من كل الفانكشنز بتاعه الشركه. فطبعا لازم يكون في النوع ده من الكروس كوميونتي كولابوريشن even مع الناس بتوع البروجكت مانجمنت. طبعا مهم جدا يكون في اون بورد واحد involved في البروجكت مانجمنت، لان في الاخر what started as a product concept هيتحول at a certain point في اللايف سايكل بتاعت الديفلوبمنت into a product development project. فانت محتاج يكون في برضه حد بتاع project management. فالcross community collaboration ده مهم قوي فعلا.
آخر حاجة what fees are may required. طيب if you go to our website I think I just would type it in give me a second. You can actually join the current membership rates are at to join PDMA Global and PDMA Egypt Chapter is at $70 for the professional registration and around $50 for the academic participants. Academic ده including يعني professors and instructors and students مش كده؟ Yes. Okay. طيب I guess يعني الوقت جري مننا شوية الساعة داخلة على 9:10 يعني I would just hand it over to Saif to conclude بس thank you so much for your attendance and positive engagement. Saif will conclude. We will be hanging around يعني ل5 دقايق زيادة فلو حد حابب إن هو يقعد بعد ما conclude the session يعني feel free to stay. اوكي سو يعني في الاول شكرا جدا ليكم طبعا لتشريفكم لينا وحضوركم في البي دي ام اي ايجيبت شابتر لونش. اي ثينك من المسجز اللي احنا حاولنا نوصلها ان في الاخر وجود انوفيشن كوميونتي هي حاجه بقت كريتيكال لاي كونتري او كوميونتي او حتى اورجانيزيشن. الانوفيشن قاعد معانا ومكمل على طول، هو مش هيقف في اي وقت جاي، بس هي الفكره كلها ان من غير انوفيشن حاجات كتير جدا في حياتها هتختفي. لو ما كانش في برودكت انوفيشن ما كانش هيبقى فيه ايفون، ما كانش هيبقى فيه فيسبوك، ما كانش هيبقى فيه تويوتا كرولا، ما كانش هيبقى فيه ليبتور، ما كانش فيه حاجات كتير جدا من اللي احنا بنستعملها النهارده وتيكينج ات فور جرانتد از برودكتس بتسهل علينا حياتنا ومش بس بتأدي الجوبز تو بي دون بس برضه بتديليفر ان delightful consumer experience. يعني I cannot tell you opening a new iPhone بالنسبه لي كاكسبيرينس بيبقى عامل ازاي. It's amazing. وده كله coming from innovations that took years and months from people. The whole idea in creating this kind of community in Egypt will enable people to grow on the personal level or on the community level. It will help the person and will help the community at the same time. Well, aspirations that we want to have in the future, and we can grow this community to be 100,000 plus people, not just 1,000 plus. I think this is maybe a too much aspirant, بس لو في 62,000 برودكت مانجر موجودين على لينكدين في مصر I think ان في اكتر من 100,000 واحد شغالين في البرودكت انوفيشن across مصر كلها. ف hopefully we look forward to having all of you on board as customers and as members. We thank you very much for your time and your attendance. Hand it over to you, Mohammed. Thank you so much, Saif. طيب I guess احنا كده we concluded this session. لو حد يعني حابب يتكلم في حاجة أو حابب يسأل عن حاجة بشكل يعني ودي يعني أو I guess we can start opening يعني فرصة إن لو حد عايز يعمل unmute لنفسه دلوقتي أي حد فيكم لو حابب يعمل unmute وحابب يتكلم بشكل يعني مباشر مش لازم يعمل type in فfeel free برضه إن أنت تعمل unmute لنفسك وتسأل لو في عندك أي حاجة any thoughts, any comments, any questions. Hello, أنا ساندرا. Hi. Hi Sandra. أنا أعرف سيف شوية فيعني معرفش ممكن هو introduce me. كنا مع بعض في دفعة واحدة وكده في الجي Okay. أنا بس struggle شوية حاليا في إن أنا في شغلي بحاول إن أنا structure. أنا شغالة senior software developer. حاليا المفروض شغالة على product فبستراجل شوية في how to start to build الاركتكتشر بتاع البرودكت. المفروض أفكر في إيه قبل إيه، أرتب الدنيا إزاي. I thought you can help me أو support أو يعني تقولوا لي أمشي إزاي. حاولت إن أنا أخد courses بس أغلب الكورسز بتتكلم من البروجكت مانجر point of view، يعني ان انت هتكولابوريت ازاي، ان انت ترتب الدنيا ازاي، تمشي الدنيا اجايل. انا حابه اعرف بس كتكنيكاليتيز المفروض افكر ازاي، يعني لو عندكم افكار او حاجه توجهني ف it would be nice يعني. Okay. طيب
I guess I can يعني answer this question أو try to answer this question. بص أنا هقول لك على حاجة يعني كتير قوي لما يعني بشتغل مع الستودنتس بتوعي أو حتى الكلاينتس واتكلم معاهم على فكرة البروسيس بتاعت البرودكت ديفلوبمنت، تلاقيهم فعلا تحمسوا جدا للفكرة، ولاقيه يجي يقول لي طيب ها بقى أعمل إيه؟ ودايما كنت برد عليهم بالرد بتاع الفنان الراحل اسمه ايه مش فاكر، بس كان يقول اعمل الصح، اعمل الصح. يعني عارفه ما فيش حاجه روشته او وصفه يعني هي that can apply to anyone، بس following الميثودولوجي دي، ان انت تعرف الميثودولوجي وتبتدي ان انت شخصيا تبتدي تابلاي الميثودولوجي دي على your own givens و your own situation. it will help so much. خليني اديكي مثال. ده يمكن برضه من الحاجات اللي دايما الناس تبقى يعني متلخبطه فيها. يعني هل فكره ان انا بدايه النيو برودكت ديفلوبمنت هل بيبتدي من فكره برودكت؟ ايه رايك؟ يعني هل ببتدي ان انا بفكر في فكره برودكت، ولا ببتدي منين؟ هتلاقي ان اغلب الناس يعني they have tendency ان انا مثلا جه في بالي فكره برودكت معين وابتدي مراحل التطوير من النقطه دي، ولكن الديفلوبمنت it starts one step before. من اول ان انا opportunity identification، ان انا ابتدي اديفاين او اعمل سكاننج للاوبورتيونيتيز، اشوف ايه الاوبورتيونيتيز اللي موجوده حواليا. هل في اي سوشيال ترندز حواليا زي مثلا الرايز اوف ذا ايكو كونشس كونسيومر، او الرايز اوف الهيلثي ليفنج مثلا لايف ستايل. لو في النوع ده من ابتدي ان انا ساعتها اخدها واترجمها لبرودكت. زي مثلا الكوفيد 19 مثلا. كوفيد 19 في حد ذاتها هي مش برودكت، بس اتس ان اوبورتيونيتي. فهاخدها بقى واترجمها. لو انا مثلا let's say بتاع تكستايلز، هترجمها لبروتكتيف ابيرل، لفيس ماسكس، لحاجات تعمل بروتكشن اجينست الانفكشن. لو انا بتاع فارماسيوتيكال، هبتدي اترجم الاوبورتيونيتي دي مثلا لفاكسينيشن او نوع من الادويه. لو انا بتاع سوفت وير ديفلوبمنت، ممكن ابتدي اترجمها لتراكنج سيستم يقدر يعمل تراكنج للناس اللي هي المصابين، فبحيث ان يبقى فيه نوع من البريفنشن. What we are working on, we have the opportunity and we have the product idea and we started already implementing it. بس يعني الفكرة ان احنا عايزين حاجة شبه الساس شوية، بس ما تبقاش برضو purely SaaS. فانا من التكنيكال point of view انا حاسه ان انا تايهه شويه. انا مش عارفه طب what should I focus how should I focus الاركيتكتشر الاول ولا السكيلابيليتي ولا الاثنين in parallel ولا لا. انا محتاجه ان انا ارسم رود ماب الاول او يعني برودكت رود ماب كده احط، فاهمني؟ يعني انا بتكلم من ناحيه التكنيكاليتيز اكتر من البيزنس موديل، فاهمني؟ انا ممكن برضو جامب ان كده على قد ما انا فاهمه. وبرضو يعني حابه انصحك يا ساندرا انك انت يعني please send us by email، يعني عشان برضو نعرف منك تفاصيل اكتر عن البرودكت والحاجه اللي انت عاوزه توصلي لها، عشان نقدر كلنا يعني pitch in ونكونسلت اكتر يعني. بس اللي انا فاهماه منك ان خلاص you have the innovation, you have the idea. أنا مش فاهمة هل هو physical product ولا what kind of invention are you? Software mobile application. Okay، يعني بس هو in general يعني product architecture في readings كتيرة قوي ممكن تبصي عليها related to product architecture in general. وبرضو I would advise breaking down the important aspects of the product first, lay it out بطريقه كده يعني زي flow chart. طب what is important؟ فمثلا product architecture بس ده more related to physical products، بس I will give you this example anyway. الاكزامبل اللي دايما بيستعملوه البرينتر. فالبرينتر هو من الحاجات الاساسيه، هو step 1 لازم يبقى فيه input، step 2 هو لازم يبقى فيه حاجه بتعمل printing، step 3 هو لازم يبقى فيه output. فدول الحاجات المين بارتس.
وبعدين في حاجات تانية that are additional components around it. I would advise ان انت you start breaking down الconcept بالطريقة دي. What is necessary? What is the most important features في ال product as an architecture? What are the secondary components? وابتدي كده يعني حتى lay it out on paper. This is what I would advise يعني starting off the ideation with the organizational part. بس أنا مش software background خالص I would بقى يعني suggest إن you consult with someone more of software background ممكن سيف يبقى عارف. It's quite interesting in even product architecture applies in a software. يعني أنا برضو يعني خبرتي في product architecture physical goods هي فكرة إن أنت you start before even designing the physical product. أنا عارف دلوقتي إن أنا في functions معينة البرودكت ده لازم يحققها، في وظائف معينة هيعملها، وبعد كده ابتدي إن أنا أعمل assigning لكل function لphysical component هيقوم بالوظيفة دي، وبعد كده ببتدي إن أنا أعمل like clustering للphysical components دي لحاجة اسمها chunks. ببتدي إن أنا أجمعهم في chunks. ده مثلا الchunk بتاع السبيكر، ده الchunk بتاع مثلا الايمجنج، ده الchunk بتاع أي حاجة، وبعد كده ببتدي أشوف الانتر ريليشن شيب بين الchunks دول، وابتدي إن أنا أديفاين البيست like geometric layout أو spatial layout. احط الميكروفون هنا، الشانك بتاع الميكروفون هنا، ولا الشانك بتاع الكاميرا فوق، والشانك بتاع السكرين. وده طبعا برضو بياخدنا لحته الانتجرال برودكت versus الموديولار برودكت والبرودكت بلاتفورم. بس I'm sure ان هي في حاجه مرتبطه ما بين الفيزيكال برودكت والسوفت وير في الجزئيه دي. اعتقد طريقه التفكير او المايند سيت او يعني الاورجنايزيشنال بارت اكتر. بالظبط. If I pitch it in كده for one moment. ساندرا ازيك، اخبارك ايه؟ ازيك، عامل ايه؟ الحمد لله. طيب يعني from just a very high level point, usually what we do sometimes في physical products ان احنا we lay out a pipeline plan or a generation plan for the product. احنا we define first هي الكور product فين، وايه الاوجمانتد بارت اللي هيبقى حواليه either بقى to be services or whatever، واحنا what we see this product developing into in the future. ده هيساعدك شويه to define ايه الكور parts that has to be staying I would say almost the same with small tweaks in the future، وايه الparts that has to be ad hooks that can be implemented in and out as modules. فهي building up on what Muhammad and Nariman said, you have to define where is the core part وحواليه ايه الاوجمانتد بارتس اللي هتفولفيل في الاخر the full products. وبرضه something I would advise again not from a software background، انا ممكن اكون بفتي بس I would say it يعني from what I would do with my students مثلا او كده، او what I would do personally، ان انا فكري انك ممكن you can break down an existing solution شبه السولوشن اللي انتوا بتعملوه برضو بطريقه التفكير اللي احنا بنقول عليها، يعني بنفس طريقه تفكير البرودكت اركيتكتشر بس في حاجه existing، فتجربيها زي الاكزامبل اللي هو بتاع كاميرا او بتاع برينتر كبس اكسرسايز كده تجربيها، وبعد كده بقى خلاص عرفتيها تبتدي تقدري تطبقيها على الانوفيشن بتاعك. Thank you. Thank you ساندرا. طيب حد حابب يدردش في اي حاجه قبل ما end the meeting؟ آخر فرصة. طيب I think we're all set. طيب شكرا جزيلا مرة تانية، و I hope إن احنا كنا ضيوف خفاف. سيف I think أنت اللي عندك ال authority to end the meeting for all. السلام عليكم و enjoy the rest of your evening. Thank you everyone. Have a nice day. Bye bye. Bye bye.